صباح الهدوء والجوهر. في فيديو اليوم سنغوص معا في مختبرات ستانفورد، وتحديدا مع واحد من أبرز علماء الأعصاب في عصرنا الحالي، الدكتور أندرو هوبرمان. العلم يخبرنا أن دماغك ليس مجرد آلة ثابتة، بل هو نظام حي يمتلك قدرة خارقة تسمى المرونة العصبية، وهي صلاحية الخلايا لإعادة تشكيل نفسها في أي سن لتبني عادات جديدة وتتخلص من أنماط قديمة. اليوم لن نكتفي بالكلام النظري، بل سأشاركك البروتوكول العملي والدقيق الذي يستخدمه هوبرمان شخصياً لفتح نافذة التغيير في الدماغ. سنكتشف كيف تحفز كيمياء التركيز، ولماذا يعد الشعور بالإحباط هو الإشارة البيولوجية الحقيقية لبداية التغيير، وكيف يمكنك إعادة برمجة نظامك العصبي بخطوات علمية مدروسة. إذا كنت مستعداً لتحديث نسخة حياتك انطلاقاً من بيولوجية دماغك، فهذا الفيديو هو رحلتك نحو التغيير الحقيقي. اربطوا أحزمة التركيز ولنبدأ. الفصل الأول: لغز المرونة العصبية. كيف يعيد الدماغ صياغة نفسه؟ قبل أن نغوص في الخطوات العملية، يجب أن نفهم أولاً الحقيقة العلمية التي غيرت كل ما نعرفه عن الدماغ البشري. لسنوات طويلة ساد اعتقاد في الأوساط الطبية أن الدماغ البشري يشبه الإسمنت، يكون ليناً في الطفولة لكنه يتصلب بمجرد وصولنا لسن الرشد، وما تشكل فيه من عادات وشخصية يبقى ثابتاً للأبد. لكن أبحاث أندرو هوبرمان وفريقه في ستانفورد حطمت هذا القيد تماماً من خلال مفهوم المرونة العصبية نيوروبلاستيسيتي. المرونة العصبية ليست مجرد مصطلح علمي، بل هي القدرة المادية لدماغك على تغيير بنيته الفيزيائية استجابة للتجارب والمعلومات. تخيل أن في رأسك حوالي 86 مليار خلية عصبية تتواصل فيما بينها عبر روابط تسمى السينابس. عندما تكرر عادة معينة لسنوات، تصبح هذه الروابط مثل الطرق السيار المعبدة، سريعة وتلقائية. وهذا ما يفسر لماذا يصعب علينا ترك العادات السيئة، لأن الدماغ ببساطة يختار الطريق الأسهل. هوبرمان يوضح أن التغيير لا يعني مسح الماضي، بل يعني بناء مسارات عصبية جديدة تكون أقوى من القديمة. هذه العملية تتطلب ما يسمى بالوسم العصبي Neural Tagging، وهو أن يقوم دماغك بوضع علامة كيميائية على خلايا معينة ليخبر الجهاز العصبي هذه الروابط يجب أن تتغير الآن. بدون هذا الوسم يمكنك أن تقرأ 100 كتاب أو تشاهد 1000 فيديو تحفيزي دون أن يتغير في سلوكك شيء، لأن النضاعة البيولوجية للتغيير تظل مغلقة. الدماغ بطبعه اقتصادي، ولا يحب صرف الطاقة في التغيير إلا إذا أحس بضرورة قصوى. وهنا يطرح السؤال الجوهري نفسه: كيف يمكننا نحن كبالغين أن نجبر الدماغ على فتح هذه النافذة؟ وكيف نرسل تلك الإشارة الكيميائية التي تجعل الخلايا مستعدة لإعادة التشكيل؟ السر لا يكمن في الرغبة فقط، بل في حالة بيولوجية محددة تسمى اليقظة الفائقة. وفي الفصل الثاني سنكتشف المفتاح البيولوجي الأول الذي يستخدمه هوبرمان، وهو سر مذهل يتعلق بكيفية استخدام حاسة البصر لتركيز المواد الكيميائية في نقطة واحدة من الدماغ. فكيف يمكن لنظرة عينيك أن تكون هي المفتاح لفتح قفل المرونة العصبية؟ الفصل الثاني: اليقظة والتركيز، المفتاح الكيميائي لفتح قفل الدماغ. بمجرد أن نفهم أن الدماغ مرن، يبرز السؤال الأهم: لماذا لا نتغير بسهولة؟ الجواب حسب أندرو هوبرمان يكمن في حالة الجهاز العصبي. الدماغ لا يفتح أبوابه للمعلومات الجديدة أو لتغيير العادات إلا إذا كان في حالة بيولوجية معينة تسمى اليقظة الفائقة High Alertness. بدون هذه الحالة
يمكن للدماغ أن يستقبل المعلومات، لكنه لن يقوم بوسمها أو تخزينها كتحول دائم. هوبرمان يوضح أن هناك مادتين كيميائيتين أساسيتين يجب أن يفرزهما الدماغ ليحدث التغيير: الأدرينالين إبينفرين والأسيتيلكولين أسيتيلكولين. الأدرينالين هو الذي يمنحك الطاقة واليقظة، بينما الأسيتيلكولين يعمل مثل كشاف الضوء الذي يسلط التركيز على خلايا عصبية محددة ليقول للدماغ: هذه هي الروابط التي نحتاج لتغييرها الآن. لكن كيف نحفز هذه المواد يدوياً؟ هنا يأتي السر الذي أبهر متابعي هوبرمان: الارتباط الوثيق بين العينين والدماغ. يقول هوبرمان إن أعيننا ليست مجرد أدوات للرؤية، بل هي في الواقع أجزاء من الدماغ طردت خارج الجمجمة أثناء التطور الجنيني. لذلك فإن الطريقة التي تستخدم بها عينيك تتحكم مباشرة في مستوى يقظة دماغك. عندما تركز نظرك على نقطة واحدة محددة لفترة زمنية، مثل شاشة أو كتاب أو حتى فكرة، فإنك ترسل إشارة للجهاز العصبي ليفرز الأسيتيلكولين في مناطق محددة. هذه العملية تسمى التركيز البصري الموجه، وهي الخطوة الأولى والأساسية لتحفيز المرونة العصبية. في المقابل، عندما تكون عيناك مشتتتين وتنظر في كل الاتجاهات، مثل تصفح وسائل التواصل الاجتماعي بشكل عشوائي، فإن دماغك يفرز كميات مشتتة من المواد الكيميائية، مما يجعل نافذة التغيير تظل مغلقة بإحكام. المرونة العصبية تتطلب جهداً ذهنياً مركزاً، وهذا الجهد هو الذي يولد الحرارة الكيميائية اللازمة لتليين الروابط العصبية القديمة. هوبرمان ينصح بتمرين بسيط. قبل البدء في تعلم أي مهارة جديدة أو محاولة تغيير فكر معين، قم بتثبيت نظرك على نقطة واحدة لمدة 30 إلى 60 ثانية دون تشتت. هذا الفعل البسيط يجبر دماغك على الدخول في حالة اليقظة المطلوبة. قد تشعر ببعض المقاومة، أو قد تشعر برغبة في صرف نظرك، وهذا بالضبط هو المجهود الذي يسبق التغيير. هذه اليقظة هي الوقود، لكن الوقود وحده لا يكفي. الكثير من الناس يتوقفون هنا لأنهم يعتقدون أن التغيير يجب أن يكون سهلاً وسلساً، لكن الحقيقة البيولوجية صادمة تماماً. فالتغيير الحقيقي يتطلب شعوراً معيناً نهرب منه جميعاً، شعور نعتبره عادة دليلاً على الفشل، بينما هو في مختبرات ستانفورد يعتبر المحرك الأكبر لنمو الخلايا. فما هو هذا الشعور المزعج الذي يجب أن تبحث عنه بدلاً من الهروب منه؟ ولماذا يعتبر أندرو هوبرمان أن الأخطاء هي التي تفرز المادة السحرية التي تجبر الدماغ على التحول؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثالث، حيث سنقلب موازين فهمك للفشل، وسنتحدث عن إشارة الخطأ التي بدونها لن يتغير في حياتك شيء. فهل أنت مستعد لاحتضان الإحباط كأداة للنجاح؟ الفصل الثالث: كيمياء الإحباط. لماذا تعد أخطاؤك هي محرك التغيير؟ نصل الآن إلى الجزء الأكثر إثارة، وربما الأكثر صدمة في أبحاث الدكتور أندرو هوبرمان. إذا كان الفصل السابق قد علمنا كيف نفتح نافذة الدماغ عبر اليقظة، فإن هذا الفصل سيعلمنا كيف نجبر الدماغ على البناء الفعلي. هنا سنواجه الحقيقة التي نهرب منها جميعاً. التغيير البيولوجي لا يحدث وأنت في منطقة الراحة، بل يحدث تحديداً في تلك اللحظة التي تشعر فيها بالإحباط، العجز، والرغبة في الاستسلام. في مختبرات ستانفورد يطرح هوبرمان سؤالاً جوهرياً: لماذا يتعلم الأطفال بسرعة مذهلة بينما يجد البالغون صعوبة في ذلك؟ الجواب ليس فقط في عمر الخلايا، بل في كيفية تعاملنا مع إشارة الخطأ The Error Signal. عندما تحاول تعلم لغة جديدة أو ممارسة رياضة صعبة أو تغيير رد فعلك العصبي تجاه موقف معين،
وتبدأ في ارتكاب الأخطاء، يرسل جهازك العصبي إشارة فورية من القشرة الحزامية الأمامية Anterior Cingulate Cortex. هذه الإشارة تترجم في وعينا على شكل ضيق أو إحباط. بالنسبة لمعظم الناس، هذا الشعور هو العلامة للتوقف، لأننا برمجنا عقولنا على أن الفشل يعني أننا لا نستطيع. لكن بيولوجياً، هذا الشعور هو الكنز الحقيقي. يؤكد هوبرمان أنه في اللحظة التي تدرك فيها أنك ارتكبت خطأ، يفرز دماغك مزيجاً كيميائياً من الأدرينالين والأسيتيل كولين. هذا المزيج يعمل مثل جهاز إنذار يصرخ في الجهاز العصبي: انتبه، هناك فجوة بين ما نريد فعله وما نفعله حقا، يجب تعديل الروابط الآن. بدون هذا الشعور المزعج بالخطأ، لن يجد الدماغ أي سبب كيميائي يدعوه لصرف الطاقة الهائلة اللازمة لإعادة تشكيل الخلايا العصبية. الدماغ اقتصادي جدا، إنه لن يغير سلكا واحدا في شبكته المعقدة إلا إذا أحس بضرورة قصوى ناتجة عن الفشل في تحقيق الهدف. هذا المفهوم يغير قواعد اللعبة تماما. التغيير ليس عملية ناعمة أو سعيدة في بدايتها، إنها عملية احتراق كيميائي. هوبرمان يوضح أن البالغين الذين يتفوقون في تغيير حياتهم هم الذين تعلموا البقاء في حالة الإحباط لفترة أطول. بدلاً من إغلاق الكتاب أو التوقف عن التمرين عند الشعور بالعجز، هم يدركون أن تلك اللحظة هي نافذة المرونة العصبية، وهي في أقصى اتساعها. تخيل الدماغ كقطعة من المعدن الصلب. لكي تشكلها، يجب أن تسخنها لدرجة عالية جدا حتى تصبح قابلة للثني. ذلك التسخين هو الإحباط الناتج عن الأخطاء. إذا توقفت بمجرد أن يسخن المعدن، فإنه سيبرد ويعود لشكله القديم فوراً. لكن إذا استمررت في المحاولة والتركيز في تلك اللحظة الحرجة، فإنك تبدأ فعلياً في إعادة صياغة شخصيتك وقدراتك. يضيف هوبرمان تفصيلاً دقيقاً: عدد المحاولات التي ترتكب فيها أخطاء هو المقياس الحقيقي لسرعة تعلمك. فكلما زاد عدد إشارات الخطأ التي ترسلها لدماغك في جلسة واحدة، زاد تركيز الأسيتيلكولين في مناطق معينة، مما يجعل الدماغ يعلم تلك الروابط بأنها الأولوية القصوى للتعديل أثناء النوم. نعم، التغيير يطلب في اليقظة عبر الألم والإحباط، لكنه ينفذ لاحقاً في أعماق السكون. هذا يقودنا إلى ممارسة عملية يسميها هوبرمان التعلم القائم على الخطأ. بدلاً من البحث عن الكمال، ابحث عن 10 إلى 20 خطأ في كل جلسة تدريبية أو تعليمية. عندما تخطئ، توقف لثانية، اشعر بضيق الإحباط ولا تهرب منه. قل لنفسك: هذا هو كيمياء التغيير، وهي تعمل الآن. هذا الإدراك الواعي يحول الإحباط من عدو يحبطك إلى وقود يحفزك. ولكن لكي تستمر في هذه العملية المؤلمة كيميائياً، أنت بحاجة إلى مكافأة. أنت بحاجة إلى شيء يجعلك تعود غداً لتكرار نفس المجهود الشاق. هنا يأتي دور الجزيء الأكثر شهرة وسوء فهم في الدماغ البشري، الجزيء الذي يجعلك تطارد أهدافك أو تسقط في فخ الإدمان. فكيف نستخدم الدوبامين ليس فقط كشعور بالمتعة، بل كأداة جراحية لتعزيز الروابط العصبية التي بنيناها بالألم؟ وكيف نخدع الدماغ ليعشق المجهود بدل أن يعشق النتيجة فقط؟ في الفصل الرابع سنفكك شفرة كيمياء المكافأة، وسنتعلم كيف نبني نظاماً داخلياً للتحفيز لا ينطفئ أبداً، وهو ما يسميه هوبرمان النمو اللانهائي. فهل أنت جاهز لتسخير قوة الدوبامين لصالحك؟ الفصل الرابع: كيمياء المكافأة. كيف تروض الدوبامين لخدمة نموك؟ وصلنا الآن إلى المحرك الذي يدفع كل هذه الآلة البيولوجية:
الجزيء الذي يقرر ما إذا كنت ستستمر في طريق التغيير الشاق الذي بدأناه في الفصل السابق، أم أنك ستتوقف في منتصف الطريق. نحن نتحدث عن الدوبامين، دوبامين. لكن حذاري من الفهم السائد، فالدوبامين حسب أندرو هوبرمان ليس جزيء المتعة أو النشوة كما يشاع، بل هو جزيء السعي والدافعية. إنه الوقود الذي يخبر دماغك هذا المجهود يستحق، استمر في المحاولة. في سياق المرونة العصبية يلعب الدوبامين دورا جراحيا دقيقا. عندما نكون في خضم إشارات الخطأ والإحباط الذي تحدثنا عنه، يحتاج الدماغ إلى إشارة تخبره أن هذا الألم البيولوجي له معنى. هنا يأتي سر هوبرمان العظيم فيما يسمى الارتباط الدوباميني بالمجهود rewarding the effort. أكبر خطأ يقع فيه الناس هو ربط الدوبامين بالنتيجة النهائية فقط، أي أنك لا تشعر بالرضا إلا عندما تصل للهدف أو تنهي المهمة. المشكلة في هذا النهج هي أنه يترك دماغك جافاً من الكيمياء الداعمة طوال فترة الرحلة الشاقة، مما يؤدي سريعاً إلى الاحتراق النفسي (burnout). هوبرمان يوضح أن الأشخاص الذين يمتلكون عقليات النمو growth mindset هم أولئك الذين تعلموا حرفياً كيف يفرزون الدوبامين أثناء المجهود وليس بعده. تخيل أنك تتعلم مهارة صعبة وتتعثر. في تلك اللحظة يمكنك أن تقول لنفسك: هذا الإحباط الذي أشعر به الآن هو دليل على أن دماغي يتغير، وهذا أمر رائع. هذا الإدراك الواعي وهذه الطريقة في تفسير الألم تحفز إفراز الدوبامين في الجهاز الحوفي. هذا الدوبامين يقوم بوظيفة مذهلة. إنه يقلل من تأثير الأدرينالين الذي يسبب التوتر والتعب، ويمنحك نافذة إضافية من التحمل والتركيز. بعبارة أخرى، الدوبامين هو المسكن الذي يجعلك تستمتع بحرق التغيير. لكن هوبرمان يحذر من فخ خطير يسمى الدوبامين الرخيص. إذا كنت تبحث عن التغيير الحقيقي وبناء روابط عصبية قوية، يجب أن تحمي نظامك الدوباميني من المثيرات السهلة، مثل تصفح الهاتف اللانهائي أو المكافآت السريعة التي لا تتطلب مجهوداً. هذه المثيرات ترفع خط الأساس للدوبامين في دماغك بيسلاين، مما يجعل المجهود المطلوب للتعلم يبدو مملاً وغير مجزٍ. لكي تنجح المرونة العصبية، يجب أن يكون المجهود نفسه هو المصدر الرئيسي لمكافأتك. هناك تقنية علمية يطرحها هوبرمان تسمى تقطيع الوقت الدوباميني. بدلاً من النظر إلى الهدف البعيد الذي قد يستغرق شهوراً، قم بتقسيم عملك إلى وحدات زمنية صغيرة، وكافئ نفسك داخلياً بالفخر أو التشجيع الذاتي على إنهاء كل وحدة بغض النظر عن النتيجة. هذا التدفق المستمر للدوبامين المستدام يعمل كمادة لاصقة تقوي الروابط العصبية التي يتم وسمها بالأسيتيلكولين. فالدوبامين ليس فقط للمشاعر، بل هو يزيد من كفاءة الخلايا في تثبيت المعلومات الجديدة. السر الحقيقي الذي يكشفه هوبرمان هو أن الدوبامين يغير إدراكنا للوقت. عندما تفرز الدوبامين أثناء العمل، يبدو الوقت أسرع ويصبح المجهود أخف. هذه هي الحالة التي يسميها البعض التدفق فلو. لكن لكي تصل إليها يجب أن تتقبل أولاً الاحتكاك الأولي بصدر رحب. بهذا نكون قد جمعنا أضلاع المثلث: اليقظة، الأدرينالين، التركيز، الأسيتيلكولين، والدافعية الدوبامين. لقد قمت الآن بكل العمل الشاق. ركزت، أخطأت، أحبطت، واستمريت. قد تعتقد أن عملية التغيير قد اكتملت هنا، لكن الحقيقة الصادمة هي أنك حتى هذه اللحظة لم تغير شيئاً فعلياً في بنية دماغك. نعم، لقد قرأت ذلك بشكل صحيح. كل ما فعلته في اليقظة هو مجرد وضع علامات
أو تلوين للروابط التي يجب أن تتغير. أما البناء الفعلي وقص الروابط القديمة ولصق الروابط الجديدة فإنه يحدث في عالم آخر تماماً، عالم نعتبره عادة وقتاً ضائعاً، لكنه في الحقيقة هو المختبر السري الذي يتم فيه نحت شخصيتك الجديدة. فما هو هذا الوقت المقدس الذي يحدث فيه التغيير الفعلي؟ وكيف يمكنك تسريع عملية تثبيت المعلومات بنسبة 400% باستخدام تقنية بسيطة لا تتطلب منك أي مجهود عضلي أو ذهني؟ في الفصل الخامس سنكتشف سر السكون ونافذة التثبيت العميقة التي يطلق عليها هوبرمان NSDR. فاستعد لاكتشاف كيف يتغير دماغك وأنت لا تفعل شيئاً. الفصل الخامس: نافذة التثبيت، سر التغيير وأنت في قمة السكون. وصلنا الآن إلى المفارقة الكبرى في علم الأعصاب، وهي الحقيقة التي قد تغير نظرتك للإنتاجية وللتعلم إلى الأبد. بعد كل المجهود الذي بذلناه في الفصول السابقة من تركيز بصري ومواجهة للإحباط وترويض للدوبامين، قد تظن أن التغيير قد تم، لكن أندرو هوبرمان يصدمنا بحقيقة بيولوجية ثابتة: الدماغ لا يتغير أبداً أثناء اليقظة. نعم، كل ما قمت به خلال ساعات العمل أو الدراسة هو مجرد عملية وسم أو تلوين تاجينج للروابط العصبية. لقد كنت فقط تخبر جهازك العصبي: هذه المنطقة هي التي نحتاج لتعديلها. أما عملية البناء الفعلي، أي قص الروابط القديمة وتقوية الروابط الجديدة وتغليفها بمادة الميالين العازلة لتصبح سريعة وتلقائية، فإنها تحدث حصراً في حالات السكون العميق. هوبرمان يوضح أن هناك نافذتين أساسيتين لهذا التثبيت. النافذة الأولى والأكثر شهرة هي النوم العميق. خلال النوم يقوم الدماغ بعملية تسمى إعادة التشغيل السريع replay، حيث تقوم الخلايا العصبية التي تم تحفيزها أثناء النهار بتكرار نفس النشاط الكهربائي، ولكن بسرعة تفوق الواقع ب10 إلى 20 مرة، وكأن دماغك يقوم بمراجعة مكثفة ومركزة لكل ما تعلمته وأنت غائب عن الوعي. إذا لم تحصل على نوم جيد بعد مجهود ذهني كبير، فأنت ببساطة تمسح كل الوسوم التي وضعتها خلال النهار وتضيع مجهودك هباءً. لكن الإضافة العبقرية التي يقدمها هوبرمان والتي تميز بروتوكوله عن غيره هي ما يسمى بالراحة العميقة دون نوم NSDR Non-Sleep Deep Rest. اكتشف هوبرمان وفريقه أنك لست مضطراً لانتظار الليل لتبدأ عملية التثبيت. يمكنك خداع دماغك وإدخاله في حالة تثبيت فورية بعد جلسة تعلم شاقة. تقنية NSDR التي تشمل اليوغا نيدرا أو التأمل الموجه للتنفس العميق تسمح للجهاز العصبي بالانتقال من حالة السيمباثاوي المجهود والتوتر إلى حالة الباراسيمباثاوي الراحة والترميم في دقائق معدودة. أظهرت الدراسات في ستانفورد أن أخذ استراحة لمدة 20 دقيقة من السكون التام بدون هاتف، بدون تفكير، فقط استرخاء عميق مباشرة بعد محاولة تعلم مهارة صعبة يسرع من معدل الاحتفاظ بتلك المهارة بنسبة تصل إلى 400%. لماذا؟ لأنك تمنح الدماغ الفرصة فوراً للبدء في عملية التمثيل الغذائي للمعلومات قبل أن تتداخل معها مشتتات أخرى. هنا يكمن الفرق بين المجتهد التقليدي وبين المتعلم البيولوجي الذكي. التقليدي ينهي عملاً شاقاً ليمسك بهاتفه فوراً، وهذا أكبر خطأ، لأن الدفق المفاجئ للمعلومات الجديدة والصور يمسح الوسوم العصبية التي وضعها للتو. أما المتعلم الذكي فهو يدرك أن السكون هو جزء من العمل. هو ينهي الجلسة، يغمض عينيه، ويسمح لموجات دماغه بالتباطؤ
ليعطي الضوء الأخضر لجيوش الخلايا لتبدأ في ترميم وبناء شخصيته الجديدة. هذا المفهوم يعيد تعريف الراحة. الراحة ليست مكافأة على العمل، بل هي المرحلة الثانية والضرورية من العمل نفسه. بدون سكون لا توجد مرونة عصبية، وبدون نوم لا يوجد تغيير دائم. أنت في الواقع تصمم التغيير وأنت مستيقظ، لكنك تنفذه وأنت نائم أو في حالة استرخاء عميق. لقد جمعنا الآن كل القطع: الفهم، اليقظة، الخطأ، المكافأة، والتثبيت. لقد أصبحت تملك الخارطة الكاملة لكيفية عمل دماغك من الداخل. لكن كيف نجمع كل هذه العلوم المعقدة في جدول واحد بسيط؟ كيف تبدأ يومك وتنهاه إذا كنت تريد حقاً أن تصبح ماكينة للتطور المستمر كما يفعل أندرو هوبرمان نفسه؟ في الفصل السادس والأخير سنقوم بتحويل كل هذه الكيمياء الحيوية إلى روتين يومي عملي. سأعطيك الجدول الزمني الدقيق من لحظة استيقاظك إلى لحظة نومك لتسخير المرونة العصبية في كل دقيقة من حياتك. فهل أنت جاهز لتطبيق بروتوكول القمة؟ الفصل السادس: بروتوكول القمة. كيف تهندس يومك لخدمة دماغك؟ وصلنا الآن إلى المحطة الأهم، النقطة التي يتحول فيها العلم إلى حياة. أندرو هوبرمان لا يقدم لنا مجرد نظريات لنعرفها، بل أدوات لنستخدمها. التغيير الحقيقي لا يحدث بالمعرفة وحدها، بل بالهندسة الدقيقة لروتينك اليومي. إليك بروتوكول القمة، الذي يجمع شتات الكيمياء الحيوية في هيكل واحد صلب. تبدأ رحلة التغيير من اللحظة الأولى للاستيقاظ. القاعدة الذهبية هنا هي: الضوء قبل كل شيء. لكي تضبط ساعة دماغك وتجهز الكيمياء المطلوبة لليقظة، يجب أن تعرض عينيك لضوء الشمس الطبيعي في أول 30 دقيقة من يومك. هذا الفعل البسيط يرسل إشارة مباشرة لأعماق دماغك لتبدأ في إفراز الكورتيزول الطبيعي، مما يضعك في حالة التأهب التي ناقشناها سابقاً. بدون هذا الضوء يظل دماغك في ضباب كيميائي يجعل أي محاولة للتركيز لاحقاً مجهدة وغير فعالة. بعد ضبط الإيقاع نأتي لكتلة التركيز العميق. ينصح هوبرمان بجدولة أصعب مهامك في الساعات الأربع الأولى بعد الاستيقاظ، حيث تكون مستويات الأدرينالين والدوبامين في أعلى مستوياتها. وقبل أن تبدأ، طبق تمرين النقطة الواحدة. ركز نظرك على نقطة محددة ل60 ثانية، ثم انغمس في عملك. وتذكر دائما: احتضن شعور الإحباط ولا تهرب من الأخطاء، فذلك الضيق هو الدليل الوحيد على أن نافذة المرونة العصبية بدأت تفتح فعليا. لكن الهندسة الذكية لا تتوقف عند العمل الشاق، بل تمتد لفن إدارة الفراغات. بعد انتهاء جلسة التركيز يأتي دور الراحة العميقة دون نوم NSDR. بدلاً من مكافأة نفسك بتصفح الهاتف، خذ 10 دقائق من السكون التام. أغمض عينيك واترك دماغك يهدأ. هذه الفجوة هي التي تسمح للجهاز العصبي ببدء التثبيت الأولي للروابط التي قمت بوسمها للتو. أما عن كيمياء المكافأة، فاحذر من الدوبامين الرخيص. لا تربط متعتك بالنتائج النهائية فقط، بل تعلم كيف تفرز الدوبامين من إدراكك لقيمة المجهود نفسه. هذا النوع من الدوبامين المستدام هو الذي يقلل التوتر ويمنحك القدرة على الاستمرار غداً وبعد غد دون احتراق نفسي. ومع اقتراب المساء تبدأ مرحلة التبريد الكيميائي. التغيير الذي صممته في الصباح يحتاج الآن إلى الغراء الذي سيثبته للأبد: النوم العميق. النوم ليس وقتاً ضائعاً، بل هو اللحظة التي تكتمل فيها الجراحة العصبية التي بدأتها في الصباح. خلال النوم يعيد دماغك صياغة نفسه، ويحول مجهود اليوم إلى جزء ثابت من شخصيتك الجديدة. في النهاية يذكرنا أندرو هوبرمان بحقيقة مذهلة:
دماغك هو العضو الوحيد الذي يمكنه تغيير نفسه بناء على أفعاله. نحن ليس سجناء لماضينا، بل نحن مهندسون كيميائيون نمتلك المختبر والأدوات. شكراً لأنك غصت معنا في هذا الجوهر.